السلام عليكم المتتبعات ديالي الزوينات ديالي، كي دايرين؟ كي دايرين الصحة؟ لاباس عليكم؟ تتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. توحشتكم شحال هادي، ما تقريبا شي 3 ايام ولا 4 ايام ما درت شي فيديو. ولات اختكم معكازه، ما بقاش دير فيديوهات، والله الا ولا فيا العكز. كي دايرين نتوما؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحة؟ تتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. ودخل علينا هاد الشتيوه بالصحة والعافية وتهز علينا هاد البلاء ان شاء الله يا ربي. ايوا درت كاسكروط الخفيف على قد الحال، حريشه زويتينات، حق هاد الزيتون باقي جديد وحار زوين، وزويته باليديه وكريري ديال اتاي. الله يجعل شي بركة، قبلوا على اللي كان. ايوا قلت نشارك معكم الكاسكروط ديالنا وهادشي اللي كاين. كي دايرين نتوما؟ هانيين؟ ونقدم لكم الوالدة تعطيكم التحية، توحشاتكم شحال هادي ما درت معايا شي فيديو. هضروا معاها وقدر معايا الفيديوهات ياك. طيب تحية ماما. السلام عليكم المشاهدين، دايرين لاباس عليكم؟ صحيحين بخير؟ مع المشاهدين ديالك وسوليهم الله يعاونكم والله يكون معاكم والله يعاونكم والله يجعل ربي هو يشافيك اللي مريض اللي صحيح، الله يعاونو، اللي عيان مسكين الله يشافيه. هذا ما كان. مرة باقا تتحشم. تتحشم. قبلوا على شوية شوية شوية، ولكن نتوما زعموها شجعوها ب les likes وبسميتو باش تبقى دير معايا الفيديوهات. راه تتشوف ما كاين لا تشجيعات لا والو، راه تقول لي صافي انت ما كاين حتى شي حاجة. كنعكز تتعكز تقول لي ما كاينش حتى شي حاجة من هادشي ما كاين. ايوا تتمنى ان شاء الله تشجعوني وما كرهتش، يعني العائلات كبار بزاف بزاف بزاف، تولي عندي عائلة كبيرة ان شاء الله يا ربي. وتشجعوني ب les likes باش اي فيديو حطيته ان شاء الله يوصلكم وتشوفوا ان شاء الله من الاعجاب ديالكم، وشجعوني باش ان شاء الله نبقى ندير فيديو احسن من الفيديو الجاي يكون احسن من اللي قبل ان شاء الله يا ربي العالمين. ايوا دابا غنديروا الكاسكروط، وليدات راه جاهم الجوع تيدوروا عليا. ورجع معكم درت معكم حتى بيتزات صغار ان شاء الله نديرو من العشاء شي خفيفة، الله يجعل شي بركة. ايوا نتوما معايا، خليكم معايا الزوينات ديالي، موح عليكم تنموت عليكم. يلا حبيباتي نشارك معكم البيتزات عشانه شي خفيفة ان شاء الله نشاركها معكم. دابا ندير بيتزات صغار، شي نهار نشارك معكم البيتزات غير les pâtes ديالها. البيتزات على عمرهم غير ب sauce tomate وبصيله فلفله حمراء وخضراء وزويتينات والطون. جبي الطون راني كما قلت لكم بيتزات صغار نعمرهم، يعني عشانه خفيف ظريف. هاد la sauce عاد صايبتها دابا نشاركها معكم ان شاء الله، تجي زوينة هاد la sauce. جبي الطون راني جويعينه جويعينه. درت la sauce tomate سرحت على هذا الشكل. دابا غندير بصيله، تقولي علاش نقصت هادي؟ حيت نقصت المسوس الوحيدة. هادي مسوسه، sauce tomate مسوسه وبصيله مسوسه وفلفله مسوسه. على حسب الوالدة تتاكل مسوس، دعيو مع المشاهدين. دعوه الغائب مستجابة. دابا غنديرو فلفله، دابا غنديرو الطون، بيتزا اقتصادية. نصيبو علمتها بهاد الزيتونه باش نبقى عاقلة عليها بالسوسه. صراحة صعيب الريجيم اللي بالنسبة لمالين السكر والملحه اللي عندهم ال tension، صراحة حسن عوانهم. ريجيم قاصح صراحة والله العظيم. يجعل ربي يشافيهم ويعافيهم يا ربي. دابا غنديرو الفرماج. المهم هاد شوية الفرماج اللي بقى عندي في الثلاجة، المهم غندير غير شوية شوية. داكشي باش داكشي اللي عنده يقضي به، يعني ماشي بالضرورة الفرماج يكون كثير. دابا غنضيفو زويتينات، زويتين هكا، البيتزا ديالنا طابو جو زوينين. المهم بيتزات على قد الحال، المهم خفيف ظريف داكشي. المهم هذا هو البيتزا ديالنا ان شاء الله. ايوا خليكم معايا ان شاء الله حتى النهاية. والبنات هاد الزريعه هادي ديال القرعة ديما تنجمعها انايا، تجمع الوالدة ودابا نغسلها ونخليها تتشمش. تجمع تندير بها الوالدة ديك سميتو الزميطه، ديك القرعة، زريعه، الزريعه البيضاء، الحماص، الصوجه، كاع داك التقيوتات كلهم تتجمعهم باش الزرع، داك الزرع و هذا سميتو ايلان، كلشي داكشي تتجمعو. دابا شي نهار ان شاء الله نشاركو معكم ان شاء الله. ايوا خليكم معايا، نعطي وليداتي يتعشاو بعدا ونرجع.